شايفين بقى الطاجن الجميل ده عملناه ازاي؟ هنشوف بقى نعمله ازاي بقى عشان يطلع معاكي تحفة كده وطعمه في منتهى الجمال ومحمر كده وحاجة كده، يعني مفيش بعد كده. الكوسة طبعا مستوية والبطاطس، ويطلع معاكي تحفة وطعمه في منتهى الجمال. هنشوف بقى طريقتنا وهنشوف عملناه ازاي. دلوقتي بقى عشان نعمل الطاجن القمر الجميل بقى بتاعنا، الكوسة بقى على البطاطس ده، هيطلع معانا بقى حاجة تحفة وحاجة كده في منتهى الجمال. يعني ما تقوليليش بقى ايه اي طاجن تاني. يعني الطاجن ده كده بيطلع كده حاجه كده جميله، تحبي كده ايه يعني تاكليه، تحبي تتفرجي عليه، حاجه كده ايه جميله. فدلوقتي احنا هنحتاج ايه؟ طبعا البطاطس قشرناها وغسلناها، والكوسه قشرناها وغسلناها. ودلوقتي هنحتاج ايه حسب الكميه بقى اللي انت عايزاها. لو انت هتعملي بطاطس كتير او كوسه كتير بتكتري الطماطم. انا دلوقتي عامله يعني ايه كيلو الا ربع بطاطس وكيلو ايه كوسه، عشان انا عايزه الكوسه اكتر من البطاطس. فعصرت ايه حوالي ايه كيلو طماطم. هنحط عليهم بقى، ده هيطلع معانا بقى حاجه كويسه ان احنا هنحط البصل عليهم زي ما انتم شايفين كده. ننزل كل البصل وهنحط بهاراتنا. هنحط بقى 7 بهارات. نحط الفلفل، معلقه فلفل، معلقه كمون. اللي هيديكي بقى الطعم الجميل بقى والريحه الحلوه اللي مفيش بعد كده الايه شعره قرفه بس كده، حاجه صغيره كده. والملح طبعا زي ما انت ايه عايزه. انا طبعا هحط ايه معلقه ايه معلقه ونص ملح كده، من عيار بقى المعلقه بتاعتي بقى، عشان كل واحد بيحط تبع عيار ايه معلقه ايه الملح بتاعه. وطبعا الخليط ده كله بقى هنقلبه كده مع بعضيه ونحطه على النار بس ياخد غلوه، بس غلوه بس، عقبال بقى ايه نقطع البطاطس بتاعتنا. وبعد كده نشوف بقى ايه هنعمل ايه بقى ايه في الطاجن بتاعنا. دلوقتي بقى هنقطع بقى ايه الكوسه بتاعتنا والبطاطس بتاعتنا. وطبعا لازم واحنا نقطعهم يكون ايه يعني حاول مقاس كله يبقى زي بعضه كده، وما تقطعيش الكوسه رفيعه، يعني حاولي تخنيها كده علشان خاطر ايه ما تتهريش منك وانت بتسويها. يعني حاولي ايه تكون ايه عريضه شويه، لان الكوسه بتستوي قبل البطاطس، فلازم تكون هي ايه اعرض شويه منها عشان تتحمل السوا بتاعها. احنا بقى نقعد نقطعها كده لغايه ايه ما نخلصها. دلوقتي بقى احنا قطعنا الكوسه وهنقطع بقى ايه البطاطس. برضو ايه لازم تكون ايه سمكها ايه كويس، يعني لا تخينه ولا رفيعه، عشان ايه تستوي معاكي برضو ما تتهريش. طبعا احنا خلصنا اهو. هنجيب بقى الطواجن بتاعتنا ونشوف بقى هنعمل ايه. دلوقتي بقى هنحط بقى ايه البطاطس بتاعتنا بقى والكوسه في الطواجن. طبعا عندي ولادي بقى ايه بيحبوا ايه الطواجن الصغننه دي كده، ايه كل واحد يبقى ليه الطاجن بتاعه، فبيحبوها ايه ان انت تعمليها لهم كده يبقى شكلها جميل بقى ايه كده وتحفه، وتفتح ايه نفس الولاد على الاكل. فاحنا هنحط بقى ايه كده شويه بطاطس هنا في الطاجن الكبير ده، وبقى ايه في الطواجن الصغننه دي كده ايه بطاطستين 3 كده. والكوسه برضو نحط برضو ايه حبات كده هنا برضو. يعني حاولي بقى ايه ان انت ايه تخلطيهم في بعض كده، يعني ايه من تحت لفوق كده ايه تظبطيهم كده، يبقى ايه حبه بطاطس على حبه كوسه، يبقى ايه تطلع معاكي ايه مشكله كده وجميله زي ما انتم شايفين كده. وهنحط بقى في كل برضو ايه طاجن حته اللحمه بتاعته بقى، حته اللحمه ايه بتاعته كده نحطها، وايه ونجيب ايه الطماطم ونحطها. انتوا شايفين الصلصه بتاعتنا اديناها غلوه بقى اهي زي ما انتوا شايفين جميله اهي. هنحط بقى ايه حاجه كده جميله تخلي طعمها جميل وطعم. هنحط بقى ايه معلقه سكر او معلقه ونص كده، تطعم بقى ايه البطاطس بتاعتنا وتخليها ايه كده حاجه في منتهى الجمال. هنديها تقليبه كده وناخد بقى كده على كل طاجن بقى كده نحط بقى ايه لغايه ايه ما نخلص ايه التتبيله دي ايه والتشريبه دي بتاعتنا. طبعا لازم بعد كده اما تيجي تحطي الطاجن حطيه في قلب صينيه
عشان ما تعرضيهوش للسخونه بتاعه الفرن، ممكن يطرقع منك ويبوظ، فخساره يعني. فانت ايه، حطيه في صينيه احسن. بقى هنحط على كل طاجن بقى ايه حته زبده كده جميله، عشان كده ايه تخلي طعم الايه الطاجن جميل. هي بقى هتسيح ايه الفرن معاه. نحط برضو شويه زيت على كل برضو ايه طاجن. حبه زيت كده على كل وش بس كده. وخلاص كده. كده بقى يبقى احنا كده ندخلها الفرن بقى كده مع نفسها، تقعد بقى كده ايه نص ساعه ولا حاجه، وهتطلع معاكي في منتهى الجمال. بس تحطيها بقى ايه شويه على الرف اللي تحت، وبعد كده نقليها على اللي فوق عشان بقى ايه تتحمر من الشوايه. دلوقتي شايفين بقى طاجن البطاطس طالع جميل وعامل ازاي، حاجه كده تحفه، حاجه كده في منتهى الجمال. والطواجن طبعا الصغننه دي بقى للولاد الصغيرين، حاجه كده كده جميله تخليهم بقى ياكلوا وتفتح نفسهم على الاكل. ودلوقتي بقى لو وصلتوا معايا لغايه هنا، صلوا بينا على النبي بقى، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ولو عجبكم بقى الوصفه، لايك وشير واشتراك في القناه وفعلوا الجرس بقى عشان يوصل لكم كل جديد، واشوفكم على خير في وصفه جديده.